في أخبارنا المنوعة، تتميز منطقة جدة جنجل باحتوائها على عدد من أندر وأغلى الحيوانات التي تجتذب الزوار للتمتع بالتعرف إليها عن قرب. من هذه الحيوانات هو طائر كوكاتو النخيل الذي يعد أغلى وأندر الطيور في العالم. نتابع وإياكم. مزيج من التنوع الحضاري والثقافي والبيئي جمعته منظمة جدة جنجل، وذلك باحتضان أحد أندر الطيور وأغلاها في العالم، والتي يتجاوز عددها 200 نوع من الطيور، والغريبة في تكوينها وألوانها الزاهية التي تشع جمالاً. حيث تعتبر منطقة الطيور المغلقة واحدة من المناطق الفرعية في جدة جنجل، والتي تكتسب التنوع الفريد بتواجد أجمل طيور العالم. وبرغم تنوع أنواع الطيور وفصائل من الببغاء البرازيلي والأمازوني، إلا أنها احتضنت الطيور المتحدثة التي اندهش منها الزوار والأطفال على وجه الخصوص. وترتكز حديقة الطيور على طائر كوكاتو النخيل، وتعد أستراليا بلد الموطن. ويتميز بلونه الأسود الجمالي، ويزيد طوله عن 70 سنتيمترا، ويتجاوز وزنه 1000 جرام. تم اكتشافه لأول مرة عام 1788 للميلاد. ويعد طائر كوكاتو النخيل أغلى أنواع الببغاوات في العالم، بل ومن أغلى الحيوانات في العالم، وتعد ندرته في صعوبة الحصول عليه، إذ وفرت منطقة جدة جنجل 3 أنواع منه، ومكنت الزائرين من التعرف عليه والاطلاع على ما يحتويه من إبراز شكله الجميل واحمرار خده. وتكمن ندرته في فترة التزاوج التي تستمر إلى فترة 10 أعوام، وهو ما خلق طابع التنوع الفريد والمذهل في جدة جنجل، ولاكتساب أهميتها وثقافتها من قبل الزوار والسائحين. وحصل كوكاتو النخيل على جائزة أجمل الطيور في العالم لعام 2019، ويعد من الفصائل شبه المنقرضة عالمياً، ويتزين بريش يشبه التاج، مما وثق جماله وانفرادته بالتميز من بين طيور العالم. ويتميز طير كوكاتو النخيل الذي أضاف توهجاً في جدة جنجل في مرحلته العمرية التي تتجاوز 60 عاماً، وعند تربيته يصل إلى 90 عاماً، إذ تم تصنيفه عالمياً كأحد أنواع الطيور المعمرة في العالم.